السلام عليكم. ما هي المرجعية التي يقيم عليها المسلم فكره ويبني من خلالها شخصيته، ووفقا لها يتعامل مع كل ما يواجهه في هذه الحياة؟ وهل هناك اختلاف بين أهل السنة والجماعة في هذه المرجعية؟ مرجعية المسلم لا تتمثل في فرد يتكرر أو جماعة من الناس تتجدد أو في عائلة مقدسة أيا كان ذلك الفرد وأيا كانت تلك الجماعة وأيا كانت تلكم العائلة. إن مرجعيتنا المجمع عليها نحن أهل السنة والجماعة هي كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. كتاب الله القرآن الكريم، معجزة الرسول صلى الله عليه وسلم ودليل نبوته، الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وقد جاء بيان ذلك في أول آيات تقرأ منه في سورة البقرة، ثاني سور القرآن. قال تعالى: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هذا الكتاب الذي جعله الله تعالى محط خطابه لعباده، مؤمنهم وكافرهم، وهو مرجع المؤمنين في كل شأن من شؤونهم. قال تعالى: وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس في حجة الوداع فقال: يا أيها الناس، إني قد تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنة نبيه. وهذا أمر مجمع عليه لا يحتاج منا إلى نقاش ولا يصح فيه أي اختلاف. المرجعية الثانية بعد كتاب الله عز وجل هي سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، من أقواله وأفعاله وتقريراته، وما روي من أقوال الصحابة مما له منزلة المرفوع إليه صلى الله عليه وسلم، كما هو مقرر في كتب علوم الحديث. وهذا أيضا من الأمور المجمع عليها لتضافر الأدلة النقلية والعقلية على اعتباره، حتى غدا أمرا معلوما من الدين بالضرورة لا ينبغي الاختلاف فيه ولا النزاع. لكن مع الأسف قد دار لغط حول هذه المرجعية وحول حجيتها في هذا الزمان، وكأننا بسيدنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قد كشفت له حجب الغيب، فرأى أمثال هؤلاء الذين اختلفوا في سنته فأخبرنا عنهم بقوله: ألا إني أوتيت الكتاب ومثله معه، ألا يوشك رجل شبعان على أريكته يقول: عليكم بهذا القرآن فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه. وقد جاءت آيات كتاب الله تبين أن السنة في مجملها وحي من الله، وأن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يأتي بشيء من عنده فيما يتعلق بالتشريع، وأن ما حرم رسول الله بسنته مثل ما حرم الله في كتابه. من ذلك قوله تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وهذا ما فهمه الصحابة رضوان الله عليهم من كون السنة وحيا من الله، وفهم الصحابة مقدم على كل فهم. جاء أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه قال: لعن الله الواشمات والمتوشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات لخلق الله. فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب، فجاءت فقالت: إنه بلغني عنك أنك لعنت كيت وكيت.
فقال: وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو في كتاب الله. فقالت: لقد قرأت ما بين اللوحين فما وجدت فيه ما تقول. قال: لئن كنت قرأتيه لقد وجدتيه. أما قرأت قوله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. لذا أمر القرآن بطاعة النبي صلى الله عليه وسلم، وجعل طاعته من طاعة الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. بل رتب القرآن صدق الإيمان وكماله على طاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم والرضا بحكمه والتسليم لأمره ونهيه. فقال سبحانه: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وأوضح القرآن أن الرسول صلى الله عليه وسلم مبين للكتاب وشارح له، وذلك في قوله: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أما ما جاء في الأحاديث في وجوب العمل بسنته صلى الله عليه وسلم فهو يفوق الحصر، مما يدل دلالة قاطعة على حجية السنة ولزوم العمل بها. ويكفي المنصف منها ما رواه العرباض بن سارية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. وعلى ذلك كان عمل الصحابة والقرون الأولى من الاحتجاج بسنة النبي صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهديه وامتثال أمره. روى البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب، فاتخذ الناس خواتم من ذهب، ثم نبذه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إني لن ألبسه أبدا، فنبذ الناس خواتيمهم. ومما يؤكد حجية السنة أنه لا يمكن الاستقلال بفهم الشريعة وتفاصيلها وأحكامها من القرآن وحده، لاشتماله على نصوص مجملة تحتاج إلى بيان، وأخرى مشكلة تحتاج إلى توضيح وتفسير، فكان لا بد من بيان آخر لفهم مراد الله واستنباط تفاصيل أحكام القرآن، ولا سبيل إلى ذلك إلا عن طريق السنة. جاء عن عمران بن الحصين أن رجلا قال له: إنكم تحدثون بأحاديث لم نجد لها أصلا في القرآن. فغضب عمران وقال: أتجد في كتاب الله الظهر 4 لا تجهر فيها بالقراءة؟ ثم عدد له الصلاة والزكاة ونحو هذا، ثم قال: أتجد هذا في كتاب الله مفسرا؟ إن كتاب الله أبهم هذا، وإن السنة تفسر ذلك. هذه المرجعية التي نهل من معينها المسلمون عبر العقود وعبر العصور، فبنوا حضارة كان لها كبير الأثر في مسيرة البشرية، وقبل ذلك بنت الإنسان السوي الذي هو أساس الحضارة. والسلام عليكم.